لهم بالهندي، بالهندي صباح الخير بالهندي. صباح الخير على الهندي. صباح الخير على الهندي. يا خرب بيت ابو، انت مش بتحكي هندي؟ قول لهم باللغة الهندية. صباح الخير هندي. صباح الخير هندي. ما شاء الله عليها الصالح مخ تجاري. يا مش عندك لغة ترجم هندية؟ بالهندي، ترجم بالهندي. ترجم لهم ترجم صباح الخير بالهندي، ترجم ترجم بالهندي. صباح الخير. صباح الخير. انت بتخوت علي يا زلمة. علي ما علي، بدي هبره، بدي امصغ اياها. ترجم بالهندي بلغتكم، بلغتكم انت، بلغه بتاعتكم. هندي كلام. هندي كلام، بس صباح الخير قول. السلام عليكم. لك بيرض اختي انك فهيم ومزوي ومدوزة. بسم الله الرحمن الرحيم. العبى في عيونك كيف طلعتي لي بطلع ضل. ثاني مرة اسألي ولا اسألي حتى نعرف انك طلعتي. يا زهرة الشمس. العبوا في عيونك العبا يا سيدي، حط الخرج. شو حقفلت فلتين، wow. انا فايق ولا نايم؟ رصني رصني، فايق فايق، انا فايق. احسن شيء بنروح كلياتنا عند البيك وواحد منا بيحكي باسم الكل. اتكلوا على الله، يلا. جحش ما في عيونه، علي ما علي، هذا اشحش من معلمه الساعة. الله يلعن ابو، لا عد غاز لا عد يا اخي هكذا. ها حشيشي حشي، انا لما احب اشرب اشرب ده.